السلام عليكم الاصدقاء. ان شاء الله بحول الله اليوم اول مشاركة ليا معكم في المجموعة. ان شاء الله غادي انا كذلك نعطيكم les idées او افكار بحال الطريقة كيفاش اننا نقوموا بصنع matériel ديالنا او نقوموا بالتزيين ديالو على الطريقة الاحترافية. دابا غنوريكم ال matériel ديالي اللي صيدت به. المهم اليوم الحمد لله كانت واحد الخرجه صيد كانت زوينة، جاب الله التيسير فيها، شريغوات، قرافح، كذلك واحد البويريات زوينين. غنوريكم دابا ال matériel ديالي، خليكم معايا. بالنسبة للطاسه كيف كتشوفوا، هذه طاسه ديال الصيد. هذه عندي طاسه بحال هذه كبيرة، وعندي الطاسه الصغيرة ديالها كتدخل داخل. هذه كنخليها للحوت، وكذلك الصغيرة كندير فيها مثلا الطعمه، وكندير فيها الطحين، كندير فيها الزيت ديال البيلوطه. تحياتي لخويا نور الدين عياش على حساب زيت سنيكرز. ان شاء الله غادي نمشي للدار وغادي نوريكم الحصيلة كي دايرة. المهم كيف كتشوفوا هذه هي سطيله، قمت بالطلاء ديالها باللون الابيض، وقمت كذلك بالصاق الاسم ديال دايوا يعني بال full carbone هو هذا، وكذلك درت ليها واحد ال morceau في هذه الجهة هذه، هي هذه. كذلك هذه غنية عن التعريف، باروس نوميد، اللهم بارك، كتيبة قتالة، مترو، 7 مترو و20. كنصح اي واحد باغي يتقدى شي بيلوطه زوينة يعني صحيحه. كذلك الحوت تقريبا كما قلت لكم، الحوت ما كتحيرش فيه صراحة الله، قنطر بها ماشي مشكل، وفي اليد خفيفة. صراحة الله عجبتني، يعني هذه ثالث صيده ليها، باروس نوميد. وان شاء الله بحول الله غادي نبقى ندير لكم خرجات وندير لكم فيديوهات في المصيد، وان شاء الله غادي نوريكم طريقه كيفاش انني كنقوم بصنع او تحضير عجينه البيلوطه، وكذلك المونتاج، وكذلك غنوريكم ال matériel مثلا الفرشيات الصغيورين، الغمازات، كيفاش اننا نقوم بالصنع ديالهم، يعني غير في المنزل فقط، يعني استعمال الفرشيات. هذه هي الحصيلة من بعد ما قمت بالافراغ ديالها، تبارك الله اللهم بارك، حبات زوينين تبارك الله ملاح. هانتوما قد اليد مع يدي، انا تبارك الله حبات زوينين. كذلك الحجله صراحة الله عمري كليتها، اول مرة نشاركها معكم. حتى استشرت مع الاصدقاء يعني على واش كتنكل ولا لا، حيت الاكثرية كنت نصيد هذه باللونس وكنرميها، كتجيني الشكل ديالها ما، لكن نحاول نجربها. الا جينا نشوفو كتشبه شوية، كدي شوية للميرو، نجربوها ان شاء الله. كذلك بويريات، هذا بوري، هذه هي الحصيلة الحمد لله، حصيلة جيدة ما رجعناش بلاش وان شاء الله. وشكرا للصديق نور الدين عياش، الزويته القاتلة سنيكرز، هذه هي الحصيلة ديالها. وان شاء الله نطلعوا في فيديو اخر.